يا ذيب يا طلق الشواجع والمخالب والنياب، مثلك عقيد البيد ودروب الليال الممحلة، لا يا دليل الموت لا هب الهوى والنجم غابت للنضا قامت تراثع بالقيود المزملة، بيني وبينك شي غامض كأنها أطراف السراب غطيت في كل المعاني بين عرفه وجهله. يا ذيب يا طلق الشواجع والمخالب والنياب، لا يا عقيد البيد ودروب الليال الممحلة، لا يا دليل الموت لا هب الهوى والنجم غابت للنضا قامت تراثع بالقيود المزملة، بيني وبينك شي غامض كأنها أطراف السراب غطيتي كل المعاني بين عرفه وجهله. يمكن يعوي بين قافين الورق وانشاب شاب ولا انطرسك من ضلوعك والقوافي مهملة، يمكن يعوي بين قافين الورق وانشاب شاب ولا انطرسك من ضلوعك والقوافي مهملة. يا ذيب من وين اصفك من حربتينك والشهاب ولا التفافك في عفافك والذراع، ومن جللك صدمة الراعد ولك خطفة مثل برق السحاب في سكنة اللحد ولك حمول الرياح المشملة. لك صدمة الراعد ولك خطفة مثل برق السحاب في سكنة اللحد ولك حمول الرياح المشملة، لك وان تزحف للطريدة ذلة اللي توتاب، لك وان تعوي كبر من لا يرتجي تالعمله لانكفته مثل السيل ولا لا غزيت انت العقاب وانصدتها، لك لفتة حجاج الكريم المقبل وكان العولي شل رعاش الفرايس والهضاب، اول دعا لله بالتوفيق وتل البسملة، وكان العولي شل رعاش الفرايس والهضاب، أول دعا لله بالتوفيق وتل البسملة، وقفات من هند انقضاض الضاري وطعنته ذياب في طيب شالح في ذك إبراهيم باشا، ومهله يا مضرب الفريس في السطوة وفي فك النشاب يا متعب الساطي ويا هيف الجبان ومقتله أمنت لك في ما مضى غارات وطعون وصواب وفجوج ورقاب ومراقيب وقنيب ومنزله، واليوم أشوفك تبسط الذرعان وتضم التراب غيبتي وقت غدا عليها من حدر أسفله، وإن قلت أنا رجل الليالي السود ما فيه ارتياب من البلن الوقت هذا ما يليه